الخيل الاعوجيه. من صفات هاي الخيول ان تكون كل حذوة منها وزنها 65 كيلو، وهذا الخيول الاعوجية يستخدموها لتكسير الحجر طحنه. هنا تذكرت رواية لأحد الخيالة الذي صعد على صدر الحسين عليه السلام، يقول: سمعت تكسير أضلاع الحسين. تخيل وياي كل فرس بأربع حذوات، اضربهم عدد الخيول في 10 يساوي 40 حذوة، كل حذوة وزنها 65 كيلو في 40، إذن عدد الحذوات يساوي 2600 كيلو، وأبدا مو بعيد. الإمام السجاد عليه السلام يقول: لقد انطبق صدر الحسين على ظهره. وبعد أحد العلماء يقول: لقد رأيت الحسين عليه السلام وقد عجن الجلد باللحم، واللحم بالشحم، والشحم بالعظم. كل هذا ويجيك واحد يقول لك: ليش تبكون؟ ليش تقيمون العزاء؟ تدري ليش نقيم العزاء؟ لأن روحي تنطر محرم من يهيل، روحي يا الخيم تطفى وتشتعل.